عايز يا قلبي تشكي لمين وخلانك بقوا الليمين؟ خدوه نفسك وياهم مشيناها وبنا يمين، حلفنا ما حد حيخون يوم ولا نجرح في بعض بلوم. وديك يا قلبي جالك يوم عينيك ما تدقش طعم النوم، وتسهر ليل غريب عنك نجوم وعذاب ملوش آخر، وحتى الخل تاه منك وقال وحدك بقى سافر. وديك ماشي يا قلبي غريب ومشوارك طويل وصعيب، وزاد الغربة وياك صبر مفيش ويانا غيره مفيش، هتحفر بيه الهواك القبر عشان انت يا قلبي تعيش. بس يا ريتك بقى تتعلم تاخد ولا تديش، وتبقى تملي صاحب الامر تبكي في غيرك ولا تبكيش، وتبقى غالب مش مغلوب وقد ما تقدر دوس في قلوب، دوب فيها واوعى تدوب وقول ده قدر والشيء مكتوب. من قواميسك الغي الرحمه وشق طريقك وسط الزحمه، واجري ومد اطلع قدام يمكن تسبق يوم ليام، واوعى تصدق اي كلام او تتعشم في الاحلام. عمر الحلم ما يبقى حقيقه، مين بالرماد يعمل له حريقه؟ مفيش دموع صادقه وبريئه واياك تندم ولو لدقيقه. تاخد طارك ولا تشكيش، الشكوى هي سلاح الضعف، الشكوى عملة ما بتمشيش، حقك تاخد بداله ألف عشان انت يا قلبي تعيش. كلمات الدكتور حسين أنديل، 7 أكتوبر 2017.